خافوا. يلا رح افتح لك بس اكسر نخل. طلعوا يلا النسوان طلعوا، لا تخافوا عمي، لا تخافوا، لا تخافوا سوار، انتم بوان طلعوا. سوار يا اخي سوار. طلعوا هدوا شوي. انتم من وين؟ انتم من وين؟ طلعوا تعالوا. يلا سيروا بعد شوي. يلا دقيقة لا تخافوا عمي، لا تخافوا. لا تخافي يا اختي، لا تخافي. بعد كبروا. يلا عمي الشعب صارت لنا، روحوا وين ما بدكم. الله اكبر. كبروا. ليك الولد يا الله، ليك الولد يا حرام، ليك الولد يا حرام. انتم منين عمي؟ شو بدك اغراضك؟ امانات يا اختي. هلا وش امانات؟ انتم منين عمي؟ هلا بطلع لك اياهم، روحي. هلا دقيقة تاخذيهم معي. طلعوا. الحمد لله على السلامة. طلعوا. روحوا. الحمد لله على السلامة. طلعوا. وين بدكم تروحوا انتم منين؟ اطلعي روحي دارية، ما في حدا. يلا رح نطالع لك اياه. صرفن هون شهاد يلا رح نطلع. شو بدك؟ لك روحي يا عمي، ما بدك هوية، ما حدا بدك شيء. روحي لك، ما بدك شيء. روحي يا عمي روحي. الله اكبر وعزة الله. الله اكبر. هلا رح طالع لكم اياهم، لك روحي يا خالتي، هلا بدي اوريك على الامانات. روحي يا خالتي روحي. لك روحي يا عمي روحي. لك لا تخافي، ليش خايفة؟ لك راح بشار الاسد سقط، ليش خايفة؟ جهلنا سقط، راح ما ضلش بالشار. سقط بدل دولة روحي. بدنا نطلع العالم. انا بحبس مش عندي روح. ما في شيء. اطلعي لبرا روحي. هلا اطلعي لبرا. حدا ينزل معي لهون يا شباب. انا نازل معكم شباب. حدا ينزل معي. شو بدكم عمي؟ بدنا ننزل لجوا. ليش؟ برا من هون. دلنا على الطريق. تحت هوياتنا بس يا عمي، والله ما بدك هوية. روحي. الله اكبر. وين؟ الله اكبر. كبر. الله اكبر. سقط اخو الشرموطه، راح. لحد طلعت، لا تخاف. كبروا. طالعت لك اياهم كله. ليكم برا النسوان طلعتوا. راحوا ما ضل حدا. لك النسوان طلعناهم. يلا طلعه. وين هذا؟